واش الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم حمزه جينيوس. المهم كيف ما وعدتكم غادي نكمل فيديوهات في يوتيوب، واليوم غادي ندير لكم ليبيتاليوم دو ريفيتمون كومبلي، يعني غنشرحو كامل ان شاء الله وغادي تفهموا كل شيء. بالنسبه اللي بغيت نقول لكم، عندي خبر جديد بالنسبه للمتتبعين ديالي. غادي يدخلوا معايا دراري جداد، يعني ذا جينيوس تيم. غيكون امين، غيكون مهدي، غيكون شحال من واحد. انا سبيسياليتي ديالي هيستولوجي وبيولوجي سيلولار، والدراري اللي معايا كاين امين غيشرح لكم مات فيزيك. فوالا الدراري ان شاء الله. درت هاد البلاي ليست اللي غنسميها رواد تو ذا فاليديشن. المهم كل واحد كيختار على اللعيبه اللي بغاوني. كاين ان شاء الله هاد البلاي ليست اللي غنلوح لكم غادي تفاليديو بها ان شاء الله. المهم كيف ما كتشوفوا صايبت واحد الريزومي. اول حاجه غنبداو بها، المهم الدراري على بركه الله نبداو. ديفينيسيون دان تيسو ايبيثيليوم. ان تيسو ايبيثيليوم كيف ما كتعرفوا فيه لي سيلول جوانتيف بلس ممبران بازال بلس تيسو كونجونكتيف. شنو هما لي سيلول جوانتيف؟ قلنا هما كيكونوا ملاصقين وحده حدا وحده، يعني الخلايا كيبان لك وحده حدا وحده. اوكي هادي متفقين عليها. ممبران بازال ضروري باش يكون عندنا هنا تيسو ايبيثيليوم، ضروري كنلقاو معاه ممبران بازال. هي هادي ممبران بازال. كيف ما كتشوفوا فيها جوج طبقات، لام ريتيكولير ولام بازال. وعلاش والدور ديال هاد المومبران بازال هي انك دير لي زيشونج بين تيسو كونجونكتيف و ليبيديرم. حيت قلنا لي زيبيثيليوم سون توجور افاسكولير. شنو هي افاسكولير؟ ابسونس دو فيسون سانغان. يعني هنا ليبيثيليوم توجور افاسكولير، ما فيهش الكره الدمويه. وهنا عندنا لتحت تيسو كونجونكتيف، نسيج دموي. كيكونوا فيه لي غلوبول روج اكسيتيرا، هو اللي كيغذي لينا ليبيثيليوم ديالنا. اوكي دراري. المهم on distingue deux types d'épithélium: épithélium de revêtement ou épithélium glandulaire. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم l'épithélium de revêtement بالديتاي. و فوالا هادشي ما كان. يلا نبداو الدراري. l'épithélium de revêtement عندك دو كاركتيرستيك، فهمتي؟ الاولى والثانيه. المهم بارتي الاولى بولاريزي، يعني l'épithélium de revêtement ديما كيكون بولاريزي، بول ابيكال و بول بازال. فوالا. الشرط الثاني كيكونوا بريزونس دو جونكسيون. ها هما لي جونكسيون الدراري. فوالا. هاد لي جونكسيون هادو ضروريين باش يكونوا عندنا لي سيلول جوانتيف. كما كتعرفوا هما الرابطه اللي كتجمع ليا بداك بين الخلايا ديالي. ثالث حاجه بريزونس دو ميكروفيلوزيتي بلس سيل براسيل، سيلفي براسيل. فوالا الدراري. ميكروفيلوزيتي فيلوزيتي كتكون فوق لا سيلول ديالنا على هاد الشكل هذا. كتشوف بحال هذا، بحال هاد لي سيل. غير هو كيكون باش تعرفها ميكروفيلوزيتي كتميز بواحد اللعيب، كتميز بهاد اللعيبات كما كتشوف. شتيهم كي دايرين الدراري؟ شتيو الفرق بين الشيما سيلول يعني فيها هادي وهادي، ميكروفيلوزيتي سيلفي براسيل. فوالا. المهم نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. il existe 3 types de microvillosité. الاولى بلاتوستريي، يعني كيكون عنده لا ميم طاي، يعني نفس لا طاي. بوردور رومبروس، طاي انيغال، يعني كتكون لي طاي ديال الميكروفيلوزيتي ديالنا هادي كتكون وحده طالعه وحده نازله، داك زعما الشعيرات اللي عندنا الفوق. ستيريوسيل، حتى التيب ديال الميكروفيلوزيتي هو ستيريوسيل، يعني كتكون غون طاي، زعما لي طاي ديال لي ميكروفيلوزيتي كيكونوا كبار بزاف. غنشوفوهم دابا علاش لا. فوالا. كما قلنا النوع الاول بلاتوستري، يعني كيكون لا ميم طاي، ها كما كتشوفوا الدراري ميكروفيلوزيتي ديالنا ميم طاي. بوردور رومبروس، طاي انيغال، كتشوفوا هنا وحده طالعه وحده نازله، فهمتي؟ انيغال غير متساويه. والنوع الثالث هو ستيريوسيل، يعني كتشوف هنايا عندنا ستيريوسيل عنده لا طاي ديال لي ميكروفيلوزيتي سوبيريور او دو تيب بريسيدون. فوالا الدراري. باش نقربكم اكثر على الميكروفيلوزيتي كيفاش كيكون الشكل ديالو، بحال هكا كيكون بحال هكا بحال لي سي، غير هو تيكونوا فيه هاد اللعيبات زايدين بحال كومون توف. فوالا. بالنسبه لسيلفي براسيل، التعريف ديالو ils sont mobiles et permettent de diriger certains corps solides. هاد لي سيلفي براسيل كيكونوا كيكون الدور ديالهم انه يبعد الغبره، فهمتي؟ هما كيكونوا الاكثريه في الريه. لي سيلفي براسيل كيكونوا بحال الرموش ديال العينينا. فوالا الدراري. بالنسبه لهادشي في ليكزام كيعطيوكم ان شيما، وغادي يعطيوكم مثلا واحد الشيما كيكون ايبيثيليوم باغ اكزومبل ايبيثيليوم دو ريفيتمون، وانت بطبيعه الحال من هادشي اللي كنشرح لك انايا غادي تقدر تخرج. يعني اللي بغيت تميز الدراري ها الريزومي جي عندي الانستغرام صوروا لي، وهنا كنشرح الكور بيان سور. كلاسيفيكاسيون دي زيبيثيليوم دو ريفيتمون. ها اول حاجه لا فورم دي سيلول دي كوش سوبرفيسيال، زعما لي بلو سوبرفيسيال. فوالا الدراري. عندنا 3 تيب، عندنا بافيمونتو، كوبيك،
بريزماتيك او سيلندريك، زعما بريزماتيك هي سيلندريك، راه نفس الحاجه نفس الكلمه. شنو زعما هاد لا فورم دي سيلول لي بلو سوبرفيسيال، يعني انت ملي كتشوف ليا خويا في الشيما ديالك كتشوف الفوق كاع كيبان لك الشكل ديال لا سيلول كي داير، اما تلقى بافيمونطون يعني مقعصه فوالا بالعربيه الدارجه ديالنا، ولا كوبيك تلقى مربعه، ولا بريزماتيك يعني ما عريضاش ولكن طويله فوالا كما كتشوف. هادو كلهم الدراري معلومات خصكم تكونوا عارفين وحافظينهم فوالا الدراري. ثاني حاجه لو نومبر دي سيلول سيلولير. شنو هاد لي نومبر دي سيل دي يلا سمحوا لي الدراري، لو نومبر دي كوش سيلولير ماشي نومبر سيلولير. عندنا سامبل يعني عاديين وحده فوالا نورمال. عندنا ستراتيفي كيكون بزاف، كتشوف بزاف ديال لي سيلول، زعما كيكون عندك الشيما ديالك فيه بزاف عامر بلي سيلول. وكاين بسودو ستراتيفي كيكون شويه بحال هذا تقريبا، ها انت ستراتيفي بسودو ستراتيفي يعني هذا شبيه ديال هذا، غير هو فهمتي كيكون شويه ولكن فهمتي كيبان لك لي سيلول شويه كبار. ها نتوما لاحظوا بيناتهم الدراري، هادشي الدراري درت مجهود كبير باش نلخصوا، والله الا شي نص ساعه وانا كنصايب بين هذا وهذا والصفحه اللي غنوريكم من بعد، راه تعذبت باش صايبتها ديال بصح. ثالث حاجه سولون لو تيب دو ديفيرونساسيون دي سيلول، عندنا ايبيثيليوم بيغمونتير ايبيثيليوم كيراتينيزي، ما عندوش شي اهميه كبيره ولكن خصك تكونوا عارفهم فوالا. بالنسبه للايبيثيليوم كيراتينيزي غنوريكم بحالاش، بحال مثلا هذا هو الكيراتينيزي فهمتي، هذا الشيما ديالنا، هادو بزاف ديال لي شيما كيف ما كتشوفوا، ولكن بالاخص غنركز على هذا الشيما هذا. ملي كتشوفوا هاد اللعيبات الدراري لتحت يعني كيراتينيزي فوالا، هاد كي لا كيراتين. باش نشوفكم واش فهمتوا ولا لا غادي نخليكم واحد 30 ثانيه. عندنا دو زيكزامبل هنايا، الاول ا و بي، غادي نعطيكم 30 ثانيه الدراري، ديروا بوز للفيديو وخرجوه. المهم انا غنقول لكم الجواب ديال الشيما ديالنا ا، يعني مثلا تحط في ليكزام واحد تيسو ايبيثيليوم يكون بحال هكا مثلا، ويقول لك كاين يساجي دو كيل تيب دو تيسو، انت غادي تبقى تفكر من هادشي اللي قريتي كما قلنا. لا سمحوا لي دراري، هنايا سامبل ستراتيفي بسودو ستراتيفي بافيمونطون كوبيك، خصك هادشي كيتفيزيوناو فهمتي كيتجمعوا دقه وحده. هنا عندنا ليكزامبل الاول فكروا فيه مزيان، غنقول الاجابه من بعد 1 2 3. المهم الدراري هنا عندنا بريزماتيك سامبل، هانتوما جيو تشوف بريزماتيك طويل. هنا شنو عندنا لنا شوم لي سيلول طوال يعني بريزماتيك ولا سيلندريك اللي بغيتو. هنايا شوم وحده نورمال يعني سامبل ساهله. وهنا طبيعه الحال كاين لي ميكروفيلوزيتي ولا لي سيل فيبراسيل، وحده من الجوج. هانتوما كما كتشوفوا بي. يلا فكروا مزيان بي شنو قلت لكم على اللعيبه، فكروا مزيان شوفوا مزيان بي. اول حاجه بعد الدراري ملي كتشوفوا الشيما ديالكم كتشوفوا لاكو سوبرفيسيال يعني الفوق كاع الفوق ديال الشيما ديال كاع شنو كيبان لك، ولاحظوا مزيان. ها شنو عندنا، يلا انا نقول لكم الجواب بعد 1 2 3. هذا سي اني بيتيليوم بافيمونطو ستراتيفي فوالا الدراري. علاش؟ حيت شفنا لاكوش سوبرفيسيال فوقاني كاع لقينا بافيمونطو، وثاني حاجه لقيناها ستراتيفي يعني بزاف ديال لي سيلول كما كتشوفوا بزاف ديال سيلول. وهنا هنا الدراري جيتكم بالغيزومي من الاخر، عطيتكم باش فهمتي باش تخرجوا لي الامتحان ديالكم، ماشي نبقى نتفلى عليكم فوالا بالا يبقى يخربق عليكم شي واحد بالفرنسي ما تفهم والو. انا دويت لكم بالدارجه، شرحت لكم اون بريف، عطيتك ما تفاليدي، ماشي نبقى نعيق عليك بالفرنسي فوالا بيبي نيني تيتي في الاخر ما تفهم والو. انا دويت معاك بالدارجه، درنا الديفينيسيون ديال تيسيو ايبيثيليوم، شرحنا كيما هو ديما تيسيو ايبيثيليوم كيكونوا فيه لي سيلول جوانتيف ومومبران بازال. ممبران بازال تقدر تبان لك في الشيما تقدر ما تبانش، راه كتكون صغيره، والتيسيو كونجونكتيف ديالنا ولي زيبيثيليوم سون توجور افاسكولير، هادشي واضحين عليه الديفينيسيون ساليناها. دو تيب ديبيثيليوم يعني شرحت لكم دابا ايبيثيليوم دو ريفيتمون، ان شاء الله فيديو جاي ايبيثيليوم غلوندولير. انا الدراري غندير لكم لي فيديو اون بريف، ما نبقاش نتفلى عليكم بالفرنسي ولا هذا، غنجيكم من الاخر نعطيكم تخرجوا. شي سامبل بزاف في لا فاكولتي، ماشي زعما شي حاجه اللي صعيبه شي حاجه المريخ. الاس ام ما كيطلبوش منهم شي حاجه كبيره. ولي بيتيلوم دو ريفيتمون راه قلنا لي كاركتيرستيك ديالو كيكون بولاريزي، كيكون عندنا لي جونكسيون اللي دوينا عليهم، بريزونس دو ميكروفيلوزيتي
او سيلفي براسيل. يعني ما كيكونش عندنا سيلفي براسيل وميكرو فيلوزيتي دقه واحده، لا، كلشي مو على حسب. il existe 3 types de microvillosité، يعني 3 تيب من هذه، راه كناهم بلاطو ستري بوردور برو ستيريوسيل. كنديروا مراجعه خفيفه ظريفه الدراري. المهم هما 3 لي تيب ديال الميكروفيلوزيتي ديالكم. ميكروفيلوزيتي راه درنا الزوم على كيفاش كتكون، كيكون بحال لي سيل فيبراسيل، ولكن راه تيكون بحال هكا. درنا التعريف ديال سيل فيبراسيل، و درنا لا كلاسيفيكاسيون دي زيبيتيليوم دو ريفيتمون، يعني لا فورم دي سيلول لي سوبرفيسيال، واش بافيمونطو ولا كوبيك ولا بريزماتيك و سيلندريك. خصك في ليستولوجي غير تحضر عقلك، راه داكشي ساهل. عندكم لي دوني هنايا كيكون اما الشكل هكا ولا هكا ولا هكا، زائد كيتخلط ليا مع هذا الشكل. يعني يقدر يكون بافيمونطو سامبل، يقدر يكون كوبيك بسودو ستراتيف، يقدر يكون بريزم سيلندريك وبريزماتيك، زعما راه وحده من جوج تقول ماشي، راه قلنا بريزماتيك هي سيلندريك، سيلندريك ستراتيف هي سيلندريك سامبل. فهمتوا الدراري؟ فوالا هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجه جاي من المريخ ولا شي حاجه. هما خرجنا دابا تمرين ان شاء الله باش نفهموا اكثر. كنوعدكم اللي غندير فيديو حسن من هذا على التادي، غنخدموا التادي. فوالا الدراري. المهم الدراري الفيديو سهل، نتمنى انه يكون عجبكم ونكون انني واضح. خليو لي شي كومونتير واش عجبكم الفيديو، واش شرحت مزيان، واش كاينه شي حاجه زايده، حسيتوا براسكم خربقت لكم شي لعيبه، ولا حسيتوا زربت عليكم ولا شي لعيبه. قولي الراي ديالك وانستغرام ديالك، ودجيني السيلا تيم. تهلاو في راسكم.